نعاي كابتي أب إرترا زلو مسلم هذا إرتراوي خستاني أب قد خاتيلو تلتل اندحريلو هذا ود تجراي كاني أب خاليته قد كاتو تلتليلو اندحريلو نمني ناخنو تصوز جبا نحدا سباو تصون اندحر تباهينا أب أمحران أب تجراي أب إثيوبيا زلو كريستيان يعابيني أنت مؤمن أنت أمان سب أنت حدا كافر اندحر زي أمانة تقوينو ويد ما عي حوي اندحر زي أمانة تقوينو استرزي هل كو ترجم زباله كويبلو سلامنتاي أسو اندحر دا وليدو كم كافر يقعدي تردي قالنا أنت أمانة قلنا تزمت تولد ناتي إذا عايز قدسني من البات الزربازي زي سنبر زرباك مسلوكم مخيلي قنا يكون أنا زبالكو يكون اسكن ذا فيديو زي اسكن اسمعيا أبزخنا عد زلو أسلام أحواتنا يلنا ولا بتجراي زلو ولا بجابان أب كل عادي حجن نابنت أب هذا إرتراوي خستاني أب قد خاتيلو تلتل اندحريلو هذا ود تجراي كاني أب خاليته قد كاتو تلتليلو اندحريلو نمني ناخنو تصوز جبا نحدا سباو تصون اندحر تباهينا ها نتسلامي نتودع عندنا قديفنا مالتي مش نتودع عندك قديف حوي تطلطيلون عين حوي ناتي حوي تنطلطيلو بزيئة حوي مش ود عدي حوي ود بوي ود دي نتي دين زي كتلو طيب نازي ود جابان دي حوات مهريتك تيوكا وي كورولا طيب تنطلطيلو له أنا بيتنا تيزلو ناي دين ماني يقربني مش لنا أنت ويلنا طيب كتعمل له أدي خانة ولا أمان إزاي كوينا ولا أدي خا ولا متكذب شيخي تايدي تسب زي ترد أولو شيخي انتاي مسلك تسب زي ترد أولو أنت مؤمن أنت أمان سب أنت حدا كافر أنت حرا زي أمانة تقوينو ويد ما عي حوي دحرا زي أمانة تقوينو استرزي هل كو ترجم زباله كويبلو سلامنتاي أسو دحرا وليدو كم كافر يقعدي تردي قالنا أنت أمانة قلنا تزمت تولد ناتي إذا عايز قدسني أسرنا يجربت يعديو تردوا حبايبي إذا علم زي احنا من النقد كي يعني اللي برجع نفتح إن شاء الله فضل مثالي حدا ود جابان أسلامي طيب أنت إزبال أنطلتي له وحنت بقع أنطلتي له بقع أنطلتي له زي بقع زي إرثراويت بقع ويدماني نقول بيتنا بقع ويناتنا بقع ناتنا أنا زي عند حدا الحين يا أخوي العاي طيب جن سب أبتي أنت قلت إله الإسلامي نمانيو تسلمنا أنا زحت تلون تيغلون تفطار بزي أريئن له عزبن له يسمع عنن ريئننا له قوات تصرن له أبزياء انتهي زي أمسل التكبار يتقبر أنا نتي قربت اللي نحضن قيوتن أداو كتصاورس لزي كل زلون تنتهي زبال شتاتي لخود دغيو نكسب أنا نتابع جعناتي زاد حنا طيب بقعي الحين جن طيب نتسب النحر ذا أخيرو عبي قبني جري حجبيني الجمر مسلكا بتود السب أسلامي بقوم جمر تحريني تابع جعناتي يدحنا إتي زي إسلامي حوي أنا والدبين والدين نتي حيمانة زي كتلو نسون بقعن نسون إلن نسون درهن حاليهم كحتب لك إزوم سبات زياتهم نحنا إنا فقرهم كنحلو نحنا إنا ددحريهم حواتي النابلنا نسعبو منبر نسوم بحيمانوتهم زحسبو نسوم بهاجر زبهال أحسبونهم نسوم أب إرترا كاب زولو كريستيان أب أفغانستان زولو مسلم كم زعبيهم تدقاقامي بزح جزي يزاربوهم إزي فيديو كتري وزس أنا حكوم إزي أنا ونك دحر حجي أمنوني كاب إرتراوي مسلم اتي اب تግራይን اب امحራ ዘሎ ክርስቲያን ንዓይ يعابيني اب زحلفه اب تግራይ ኩናት ዝነበረ ሽግር ንሳቶም اب ጎን ሰራዊትና ኣለና ንሕና ምስ ሰራዊትና ምስ ሃገርና ንዝበሉ ኣብቲ اب تግራይ ዝተኸፍተ ኩናት 900 ንዕልዕልዩ ክርስቲያን ህዝብ ስለ ዘሎ انت طفأ نعنا مخسب إلهم سلا زحاسبو يوم
ግን ኣብዚ እዋን እዚ ከም ናይ ሻዕብያ ተቃወምቲ ኮይኖም ድማ እዚ መንግስቲ እዚ ናትኩም እዩ እናበሉ ከባጩ ይፍትኑ ኣለው ኣይኮነን እኳ ደኣ እዚ መንግስቲ ኤርትራ ንዓና ነቶም ክርስቲያን እዩ ኣዋሪድና ንሕና ኣብ ነፍስ ወከፍ ካብ ሳዋ ጀሚሩ ኣብ ኩሉ ሓይልታት እቶም ዝበዛሕና ክርስቲያን ከም ዝነበርና ኣብ ነፍስ ወከፍ መሳርዕ ዘሎ ካልእ ብሄርን ካልእ ሃይማኖትን ብጀካ እቲ ክርስቲያን ዝበዝሐ ሰብ እቲ ውሑድ ኣዝዩ ብቁፅሪ ዝቁፀር ውሑድ እቲ ምስልምና እዩ ሓቂ እዚ እዩ ስለዚ ግን ኣነ ከምዚ ከማይ ሓሳብ ዘለኩም ኣነ ካብ ሕጂ ንድሓር ፖለቲካዊ ረብሓውን ኢለ ዝሓስቦ ምስ ትግራይ ምስ ኣምሓራ ሓደ እንተኾንና እዩ ንዓይ ፖለቲካዊ ረብሓ ብሃይማኖተይ ብቋንቋይ ብኩሉ ክብርታተይ ረብሓ ኢለ ዝሓስቦ ምስ ትግራይ ሓደ ክንከውን ከለና እዩ እዚ እንተዘይኮይኑ ፍጹም ንዓይ ረብሓ ዝበሃል ነገር የብሉን ካብዞም ዓረቢ ቋንቋና ብምስልምና ኢና ንሓስብ ዝብሉ ምንም ስግኣት ስለ ዘለና ይኮነን ስግኣተይ ግን ካብዚ ቋንቋ ትግርኛ ንዕቁ ካልእ ክመስል ዝደሊ ሃይማኖቱ ኦርቶዶክሳውነቱ ክርስቲያንነቱ ገዲፉ ከዓ ይሕዋተይ ሙስሊም ሕዋተይ ገለመለ ክብል ዝውዕል ንሱ ስግኣተይ ስለ ዝኾነ እዩ ስለዚ ድሕሪ ሕጂ ኢለ ደጋጊመ ዝዛረቦ ነገር እንተሎ ንዓይ ከም ኦርቶዶክሳዊ ክርስቲያንን ከምኡ ድማ ሃገራዊ ፖለቲካዊ ረብሓይ ምስ ትግራይ ሓደ እንተኾንና ምስ ኣምሓራ እንተተሓጋገዝና እዩ ዝብል ሓሳብ ኣለኒ ንስኻትኩም ከ ሓሳብኩም ሃቡኒ የት መልኳ እንዲያታለህ አትራቃት ብዙም አትቅረባት ይላሉ ተጠንቀቃት እንደው በሐቂረቱን በጣም የተናቀች መሂነቱን ወራዳ ተራ ነገር حتى انهم ليعدونها رجسا من عمل الشيطان ርኩስ ነች እሷን ፈጣሪ ሳይሆን ሰይጣን የሰራት ይባል ነበር አላህ ያሳይ እንግዲህ እሷ ፈጣሪ ይላል ወሩ ሰይጣን የሰራት وكانت عندهم كسكت المتاع يودق አሮጌ ቃታ ይላል እንደው አገልግሎቱን የጨረሰ ጫማ ወይት እንደወደቀ አታውቅም እንደ ተራቃ የተወረወረች ነገር ብትኖር ሴት ነበረች المرأة عند الرومان ودروما ستهد دمو ومن عجيب ما ذكرته بعض المصادر وهو مما لا يكاد يصدق لما من يستقرا مما لاقته المرأة في العصور الروما غير روما ناغر قدي اسم الله يمنتها لا ያሳፍራል ለማመን ያስቸግራል አሁን የመረጃ ዘመን ነው በሮም ውስጥ የሴቶች መብት ብላን ምን ነበር ብለህ ይመጣል እናም